بسم الله، السلام عليكم، على بركة الله. اليوم غادي نوجدوا واحد شهيوه. بالنسبه لي انا شهيوه خضيره معمره، الاخوات العربيات كيقولوا المحاشي، حنا كنقولوا خضيره معمره. عندي هنا بقاو لي 3 الحبات ديال الفلفله حمراء، درت 3 ديال الفلفله خضراء، واحد الطنجاله هي اللي بقات لي نصيص ديالها جاني خايب ونص صيبته، واحد 3 الحبات القرعه، 3 الحبات المطيشه، 4 الحبات المطيشه، و6 الحبات 7 ديال البطاطا، بلوتو غير 3، وانا قسمهم على جوج وحليتهم. انا خويتهم من الداخل كاملين، وهذاك الشيء اللي خويته ما كنلوحوش، كنديرو كنولي نحكو، وداك الفلفله كنقطعها رقيقه، وداك المطيشه اللي كنخوي من داخل كنحكها حتى هي باش حتى حاجه ما كتضيع. عندي هنايا كاس ونص ديال الرز مسلوق مع شويه ديال الملحه باش ما طيبليش مسوسه. عندي تماك القناصي والكبادي مشحرين مع بصيله وشويه ديال الزيت وشويه ديال الملحه باش حتى هما ما يطيبوش مسوسين. ديجا وجدتهم. انا كنبغي النكهه ديال القناصي والكبادي حسن، اللي بغى يديروا بالكفته الدجاج يدير، اللي بغى يدير بالكفته ديال اللحم يدير. عندي تما واحد 2 فصوص ديال الثوم محكوكين، عندي عشق كبير ديال الربيع معلقه كبيره، العطريه شويه ديال الملحه لان انا ديجا دايره الملحه في القناصي والكبادي، وديجا دايرها في الرز، يعني غير شويه غادي ندير العطريه. عندي شويه عرس المعلقه الخرقوم ديال زريعه القزبور، عرس المعلقه نيت ديال التحميره، البابريكا، الكمون، الفلفل الاسود الابزار، زنجبيل سكينجبير. غادي نديرو كلشي هنايا ان شاء الله. نبداو على بركه الله، نبداو بهاد الداخل داك القلب ديال الخضره ديالنا كله حكيناه وحطيناه هنايا، نديروه على الرز. نضيفو الثوم، نضيفو الربيع. انا الربيع ديجا عندي مقطع رقيق ومحطوط في الثلاجه. عندي هاد القناصي والكبادي. هاد الوصفه كتجي رائعه. الملحه بحال اللي قلنا شويه على راس العاشق، ما غاديش نكتر. العطريه نتوما كتشوفوا ها شويه على راس العاشق ديال الخرقوم، التحميره والكمون، سكينجبير، الزنجبيل والفلفل الاسود الابزار. غادي نعمروا هاد الخضره ديالنا، وغادي نغطيو اللي بغى يديرها في الفران غادي نغطيو على الاخر على الريسيبيون بالطاوه ديال الفران، نغطيو عليها بالبابي سولفيغيزي، ونعاودو نديرو فوق منه بابي الومنيوم ونخليوها طيب في الفران. الا كان ديال الضو 45 دقيقه حيت كيكون مجهد، والا كان ديال الغاز ساعه د المكانه. ناخدو معلقه وغنبداو نعمرو الخضره ديالنا. دابا غنبقى ديال البابي سولفيغيزي
هكا. نقادو بحال هكا وغندير عليه طابيه الومنيوم وغنديرو في الفران بحال اللي قلت على درجه على الحراره 180 درجه. وغادي نرجع معكم باش نوريكم كيفاش وجد لي الطبق. اللي بغات بدكم دير في الكوكوط وتقتصد، يعني نزرب الوقت اللي مزروبه غديروا في الكوكوط ديروا في الكوكوط. الخضره ديالنا من بعد ما وجدات ما تنساوش ديروا لي الاعجاب وديروا ابوني. راه واخا كتشوفوا بعض المرات ما كديروش ابوني، فضل منكم ديروا لي لايك وديروا ابوني وبارطاجيو. الله يجزيكم بخير وشكرا.